Bonjour à tous, le sujet d'aujourd'hui concerne les différents types des tissus végétaux, mais au cours de cette nouvelle vidéo, Inch'Allah, nous allons parler des tissus conducteurs. Comme définition des tissus conducteurs, les tissus conducteurs permettent le transport de l'eau et des autres éléments absorbés, ainsi que les différents produits de la photosynthèse vers toutes les parties de la plante. أول حاجة خاصنا نعرفوها هي مفهوم الأوعية الناقلة. شنو هما؟ هاد الأوعية الناقلة عندها واحد الدور. تسمح بنقل الماء وكذلك العناصر الأخرى. فاش كنهضروا على لي زوتر إليمون كنهضروا على لي سيل مينيرو، الأملاح المعدنية والممتصة، وأيضا تسمح بنقل لي برودوي د لا فوتوسينثيز. البرودوي د لا فوتوسينثيز حنا كنعرفوا بلي التركيب الضوئي هي فاش كنعطيو لا لوميير اي لو اي لو ديوكسيد دو كربون بور لا بلونت، هي بدورها تقوم بطرح الأكسجين وإنتاج المادة العضوية production de la matière organique. دونك هاد الأوعية الناقلة كتسمح بنقل هاد الماء والعناصر المعدنية وأيضا المادة العضوية، كتسمح بتنقلها إلى جميع أجزاء النبتة، يعني كتفوت في كاع الأجزاء النبتة، في لي راسين، لي تيج، لي فeuilles. فوالا. Les cellules du tissu conducteur sont de longues cellules mises bout à bout, formant ainsi de longues colonnes. Ces cellules permettent le passage de la sève dans tout l'organisme végétal. Il existe deux types de vaisseaux conducteurs, le phloème et le xylème. أول حاجة، هاد الخلايا ديال الأوعية الناقلة هي عبارة عن خلايا طويلة، التموضع ديالها كيكون من النهاية إلى النهاية باش تشكل لنا أعمدة طويلة de longues colonnes. هاد الخلايا شنو كدير؟ تسمح بمرور النسغ اللي غادي نشوفو من بعد لا سيف بروت اي لا سيف الابوري. كتسمح بمرور هذا النسغ في جميع الاماكن ديال هذا الكائن النباتي، يعني كيف ما قلت لكم قبيلات تسمح بمرور هاد لا سيف، هاد النسغ منها لو سيل مينيرو ماتير اورغانيك في جميع انحاء او في جميع اجزاء ديك النبته، لي تيج، فوي، راسين، اكسيتيرا. دونك Il existe deux types de vaisseaux conducteurs. عندنا نوعين من الأوعية الناقلة، عندنا le xylème et le phloème. Le xylème primaire et le phloème primaire sont les deux types de tissus conducteurs primaires chez les plantes herbacées et sont groupés en faisceaux. عندنا le xylème هو النسيج الخشبي وعندنا le phloème هو اللحاء. هاد النسيج الخشبي الأولي واللحاء الأولي هي نوعين من الأنسجة الموصلة الأولية اللي كتكون عند النباتات العشبية وكتكون يعني على شكل حزم. Donc, غادي نبداو بلو xylème. Le xylème assure la circulation de la sève brute, eau et sels minéraux provenant du sol, à partir des racines jusqu'aux organes de la photosynthèse. عندنا النسيج الخشبي كيلعب واحد الدور في نقل النسغ الخام. النسغ الخام هي لا سيف بروت. فاش كنهضروا على النسغ الخام كنهضروا على المياه والاملاح المعدنيه اللي جاينا من التربه. دونك تنقل هاد النسغ الخام كيكون ابارتي دي راسين، كيكون من الجذور حتى الاعضاء المتدخله في التركيب الضوئي. حنا كنعرفوا الاعضاء المتدخله منها تيج، فاي، فوالا. Donc le xylème est constitué de cellules mortes très allongées présentant des parois épaissies par des dépôts de lignine interrompus par endroits pour permettre le passage de la sève brute. هاد النسيج الخشبي كيتكون من خلايا ميته. هاد الخلايا الميته كتكون ممدوده وكتمثل لينا جدران سميكه. هاد الجدران السميكه منين جاتنا؟ الجدران السميكه كتكون بسبب الترسبات ديال اللينين. اللينين شنو هو؟ عقلوا عليها مزيان. اللينين c'est une substance chimique qui imprègne les éléments ligneux et donne au bois sa consistance. اللينين هي عبارة عن مادة كيميائية يمكن نقول بأنها تتغلغل في العناصر الخشبية وكتعطي الخشب القوام ديالو أو كتعطيه لا فورم ديالو. دونك هاد الأخيرة كتكون متقطعة، أو هاد الخلايا وداك الشيء، هاد الجدران كتكون متقطعة في بعض الأماكن باش أنها تسمح بمرور النسغ الخام لجميع الأعضاء. دونك لو xylème présente deux types de cellules اللي غادي نشوفوهم دابا. النسيج الخشبي كيمثل لينا نوعين من الخلايا، دونك غنشوفوهم. On va parler de la première cellule اللي كتكون منها هاد لو xylème. دونك On parle des trachées. Trachées عندهم واحد لا فورم ديال القصبة الهوائية اللي شفتو في لا فيغور هادي. Sont constituées de cellules mortes et dont leurs parois transversales ont disparu. هاد التراشي هذا يتكون من خلايا ميتة، الجدران ديالها المستعرضة كتكون مختفية، اختفت. La forme ديالها elle est assez courte, disposée bout à bout et parallèle entre elles.
لا فورم ديالها كتكون قصيره، كتكون مرتبه من النهايه للنهايه وكتكون متوازيه مع بعضها البعض. و لا سيركولاسيون دو لا سيف بروت سو في اسونسيالمون فيرتيكالمون. هنايا كيكون النقل ديال النسخ الخام بشكل عمودي. Deuxième type de cellules, les trachéides sont constituées de cellules allongées et parallèles. Leurs extrémités sont en biseau, possédant une paroi transversale qui provoque une circulation zigzag. عندنا هاد les trachéides هادو أو القصيبات تتكون من خلايا مستطيلة وكتكون متوازية، النهاية ديالها كتكون منحرفة بحال كيف ما كتشوف هاد لا فيغور هادي. دونك تتكون ايضا من جدار مستعرض. هاد الجدار هو اللي كيمكن ليها باش انها تنقل داك النسخ بشكل منعرج. فوالا عندنا هاد لا فيغور هادي اللي كتبين لينا لي تراشي اي لي تراكييد. عندنا في لي تراشي كيف ما قلنا بلي كتكون من خلايا ميته، الجدران ديالها المستعرضه ما كتكونش الا ديسبارو، هي كتكون قصيره وكتكون يعني متوازيه مع بعضها البعض. هنايا الاخر، هنايا الفرق بين لي تراشي والتراكييد هو انه لي تراشي كيكون نقل ديال النسخ الخام بشكل عمودي، ولكن الا جيتو تشوفوا لي تراكييد قلنا قبيلات باللي تتكون من يعني خلايا مستطيله ومتوازيه، النهايه ديالها كتكون منحرفه، يعني مما يسبب في الاخر في الدوران ديال او في نقل داك النسخ الخام بشكل منعرج. كتدور يعني النقل ديالها كيكون بشكل منعرج، كيكون العكس ديال تخاشي اللي قلنا بلي النقل ديالو كيكون بشكل عمودي. ثاني حاجة غادي نشوفو le phloème أو اللحاء. Il assure essentiellement la circulation de la sève élaborée, c'est-à-dire la sève enrichie des substances issues de la photosynthèse. هاد le phloème هذا كيلعب واحد الدور في نقل لا سيف élaborée. شنو هي لا سيف élaborée؟ هي لي سوبستانس، هي العناصر اللي نتجت لينا من التركيب الضوئي. حنا كنعرفوا العناصر اللي كينتجها التركيب الضوئي هي لا ماتيير اورغانيك، الماده العضويه. دونك بصيغه اخرى الاخر لو فلويم كيلعب واحد الدور في نقل الماده العضويه. Voilà, donc ce tissu conducteur est constitué de cellules vivantes appelées les tubes criblés et les cellules compagnie. هاد le phloème هذا كيتكون من les tubes criblés كيف ما كتشوف لا فيغور هادي et les cellules compagnie. Première cellule, les tubes criblés. Ce sont des cellules vivantes sans noyau. الخلايا اللي كتكون منها الفلوام، نهضروا على أول خلية les tubes criblés، هي عبارة عن خلية حية بدون نواة allongée dans le sens longitudinal placée bout à bout à paroi pectocellulosique épaisse. هي كتكون ممدودة في واحد الاتجاه طولي وكتكون موضوعة يعني من نهاية إلى نهاية أو من طرف إلى طرف. الجدران البيكتوسيلولوزية ديالها كتكون سميكة. Les parois transversales sont criblées de pores appelés cribles. الجدران المستعرضة كتكون مليئة بمسام. هاد المسام كتسمى بلي كريبل كيف ما كتشوفوا في هاد لا فيغور. permettant le transit de la sève. هاد لي كريبل هادو كيلعبوا واحد الدور كيسمحوا بمرور أو بعبور النسخ. Deuxième type de cellules, les cellules compagnie أو الخلايا المصاحبة. Ce sont des cellules vivantes. هي عبارة عن خلايا حية avec noyau تحتوي على نواة كيف ما كتشوفوا في لا فيغور. Elle est étroite, allongée le long du tube criblé. كتكون ضيقة وكتكون ممتدة على طول داك الأنبوب أو داك لو تيوب كريبلي، ديك الخليه الاولى اللي شفناها. دونك لا باروا سيلولوزيك نو كريبلي كتكون الجدران السيلولوزيه كتكون غير محجوزه، وهاد الجدران il participe au contrôle de la circulation de la sève dans les tubes criblés. هاد الجدران السيلولوزيه كتلعب واحد الدور في التحكم ديال التدفق او لا سيركولاسيون، التدفق ديال هاد النسخ في لي تيوب كريبلي.